انطق. Bon يا مرا، la mousse à raser خلصت لي، راكي تيتيليزيها معايا ولا كيفاش؟ يا مراني نعيط لك ارواحي. يا ربي العالمين، بيبيش ارواحي دقيقة، الله يرحم والديك. ارواحي ارواحي، la mousse à raser خلصت لي واليوم نسحق، c'est très très urgent. علاش تعيط بصح مع صباح ربي؟ نعيط parce que نسحقها، c'est très très urgent. شوف فيك، شوف شوف شوف، يا ربي اوتيليزيتها ثلاث خطرات، واليوم عندي خدمة مع عباد جايين من Suisse، وانا نستناهم في l'aéroport، نستناهم هكذا باللحيه وتجي مكرفس كاع شيء. مالاه ما على بالكش وتشك مكرفس بلحيه ولا بلا لحية، وتشك دائما مكرفس نتايا. Bon معليش وتشي مكرفس، دوكا القاي لي حل كيفاش نطراسي اللحية تاعي من فضلك. انا واش راح ندير لك؟ ما فهمتش. لو كان جيت تعرف تقضي لو كانك قضيت بزيادة. واش كتمعني بتعرف تقضي وتقضي بزيادة؟ Bon منا والفوق انا اللي نولي نقضي قضيان الشهر، نتايا c'est bon، parce que قضياني كيخلص في يومين. او دائما يدرحوا لك ويطبعوا لك n'importe quoi بزاف. مدام هاد بالك ما فهمتش، بالك عندك الحق، y a pas de problème، ما نزيدش راح نقضي à vie، c'est bon، y a pas de problème. دوك القاي لي حل كيفاش انا حنقص للحيه تاعي، الله يرحم والديك. هاي بعد ما نروح هكذا je peux pas، لا هكذا non، واش نهضر هكذا هاك. واش قلت لك؟ القاي لي حل. شوف la cire يا بيبي، واش غندير ب la cire؟ عندك الحق. طب بالك وتي تنفخ ولا شي حاجة ولا زعما ما يعجبكش الحال، انا مريض، انا ندير la cire انا. هاي لك. بيم برام بام بام برام بام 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 بام، ميت بالجوع راني. بيبيشا بيبيشا ديالي، بيبيش جيت؟ مازال شوية باينة جيت. ها راني شوفي ميت ميت بالجوع. كي راك ميت بالجوع باليوم خممت نطيب لك calamar farci. ايما نموت عليك نموت عليك. وخممت تاني كي une salade de poulpe. Salade de poulpe، calamar farci، البحر كاع راهو هنايا نموت. و comme على بالي بلي عندك كرشك كبيرة، Oui oui، خممت نطيب لك سردوك كامل rôti ليك وحدك. بنتي الله يبارك عليك ديك النعمة. جيبي جيبي لي كالامار، ما تكفيش طابله واقيلا. Mais malheureusement بيبيش ما عنديش القضيان في الدار اليوم، donc وجدت لك deux sandwichs خفاف وظراف بصحتك. Calamar rôti هم لداخل ولا؟ بصحتك. وهذا تعيطي له ساندويتش هدايا. شوفي ها انا premièrement ما ناكلوش نقادرو parce que مازالو mineur، و deuxièmement يا مدام شهر complet وانا نقضي دراهمي كاع راحو قضيان، وين راهي تروح ماكلتي؟ وين راهي يروح قضياني؟ ياك قلت لك ما تزيدش تقضي، انت قضيانك périmé منا والفوق انا ندبر راسي. شنو هذا هو قضيانك ولا وشنو هاد الورق déjà؟ C'est quoi ça؟ هاد الورق اللي راك تهدر عليهم c'est de la publicité، فيهم كاع les promotions. شوف انا نقضي قضيان moderne وماشي غالي. قضيان moderne واش معناتها قضيان؟ وتدخلي في الورق تقضي وتعاودي تخرجي ولا ما فهمتش انا. دوك تشوف لالاك واش قادرة دير. أنا هنا، أنا عييت. Voilà، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. Voilà. أنا شريتي كاع هاد الشامبوان، شريتي كاع فاميلتك ولا عجبتك la couleur بالك؟ ها نقول لك حاجة، هاد الشامبوان يطيح شعرك. أنا شوفي non رجع رجع. غات بيبيش، واش بك اليوم؟ شوف اقرا promotion moins 20%. Voilà، راهم دايرين دو كي تدي خمسة قراع sixième باطل، d'accord؟ Sixième باطل يتسمى عندك 10 تدويشات باطل. هيا خدم خدم شوية هاد الراس بيبيش. اش هكذا دايما bloqué؟ Bon انا وكان خدمت هذا الراس لو كان مانيش هنا معاك، وكان قاعد في الدار نشوف الماتش ولا ما سمعتش مليح واش قلت لي؟ لا قلت لك راني نخدم في راسي. عندك الحق، oui c'est bien ما شاء الله. عندك باك كنت فهميني بيبيشه دقيقة يرحم والديك. هذا الحليب كاع لا جبته، شوفي بزاف عندي قهوة في الدار ولا حكي ناوية تحلي قهوة، احكي لي. يا بيبيش promotion تشري 6 حليب d'accord، يمدوا لك واحد ياغورت واحد petit suisse d'accord، وكي تشري 12 يمدوا لك زوج ياغورت وزوج petit suisse. فهمت ولا ما فهمتش؟ فهمت و fort والله يبارك les affaires. انا على حسب واش فهمت ربحنا زوج ياغورت وزوج petit suisse، ما شاء الله c'est bien voilà bien. هاكي عجبتيني وريتيني بلي ديري les grandes affaires. دوكا l'affaire اللي راهي متلفتها لي parce que capable يحبس مخي كيما راني. تفضلي بيبيشا، ماكله تاع القطوطه ايا فهم ولا كريبيش فارتيك؟ علاش الماكلة تاع القطوطه؟ est-ce que عندنا قط في الدار مرفه توكليني الماكلة تاع القطوطه؟ مانيش نضحك، انا حنا غنهرب ولا غنروح. قولي لي ارواح ارواح، واش فيك اليوم بصح؟ الماكلة تاع القطوطه كيف كيف كانت promotion، قلت علاش نخليها هكاك تروح خسارة، نشريها on sait jamais هكذا عبا كي يجونا ضياف ولا on sait jamais يجيبوا معاهم قطة ولا هما مسكينه تلقاو واش تاكل. يجيبوا قطة مليح. خمي على القطوطه ما شاء الله، شغل انت تخمي على كاع الكائنات الحية. Bien sûr déjà normalement عباك نقول لك حاجة، normalement تحمد ربي عندك مرا كيما انايا fort تاع les affaires. عندي affaire، علاش ما تشري ال ciment on sait jamais تحبي نزيدو بالك تحبي نوسعوا البالكون، ولا تشري دواء تاع ال gazon on sait jamais مع الافكار تاعك الله يبارك تحبي ال couloir نديروه كاع gazon، ومن بعد كي تجي القطة هذيك اللي كي تهضر عليها تلعب في ال gazon ما شاء الله، ومن بعد غير تعيا باللعب نعطولها تاكل شوية petit suisse يا الله يبارك. راك تمسخر بيا؟ Non ماشي تمسخر بك. لا راك تمسخر بيا. كيفاش انا نشري الدواء تاع ال gazon بلا ما يديروا له promotion؟ Et ça va pas non. وراني وين تحبيني نكون الله يرحم والديك؟ يعني موراك نشوف فيك في هذاك ال fourgon فرحانة دايه السلعة، والله العظيم غير روحي برك عندك الحق. بصح انا ما نطولش ندير demi-tour، نروح عند la police، نروح عند la police ونسلم روحي قبل ما تخرج avis de recherche. لا الحمد لله ماني داير والو. شوفي انت انا نقول لك واش راني داير، سيني chèque ب5 ملايين واني خايف قبل ما تدخل الشهرية يطلع chèque sans provision. هاي تبهديله يا يما. ومن بعد تشوفيني انا يضحكوا عليا الناس. معليش راني نتبع، راني موراك نقعد موراك، روحي في fourgon هكذاك فرحانة نتبع ونقول باع واش يدير الميت في يد غسالو. بيبيش الفطوره واجد. صباح الخير. صباح النور. Ça va؟ الحمد لله. والطبله معمره هكذا قعدنا ضياف ولا؟ عجباتك؟ احكي لي شكون الضيف. Bon premièrement ما عندناش ضياف، و deuxièmement منا وجاي هكذا رايحة تكون الطابله تاعنا تاع الفطور كيما راك تشوف فيها. هيا bon قول لي واش تحب تشرب الحليب؟ كاين الحليب تاع البقرة، تاع الجمال، concentré 0%، واش تحب؟ توختيني. عطيني الحليب تاع الحليب تاع اللي فيه الحليب. Bon بزاف حليب، بزاف الحليب علاش؟ وبيبيجا شنو البيض هذاك كاع علاش؟ Même البيض كاين فيه انواع، كاين نوع تاع تريسيتي وكاين نوع تاع دجاج عرب وكاين même تاع فرخ طاوس. معليش مليحة. OK Voilà. سكر منين ندير سكر؟ شوية معمره كاع سكر. Même سكر تقدر تخير، عندك سكر normal، عندك سكر glace، وعندك السكر الاحمر كيما تحب. تسمع على حسب الشوفه عندك الحق، انا ما نسقاوش اليوم، ما شربتش حليبي. دوك الله يرحم والديك قولي لي القضيان كاع هذاك اللي شريتيه وين راهو؟ راك حابة تقولي درتيه في frigidaire، ال chambre froide ما تكفيش. احكي لي برك. بيبيش كاين اللي خبيتو في الفريجيدير تاعنا وكاين اللي راهو عند الجاره. واش بيك بيبيش؟ ها انا زعما راني نخمم فيك وانت شتي بغيت غتك. عندك الحق، انا بيبيش ندعي ربي بك ولا غير ادعي معايا، ديري ولا غير ديري معايا هكذا ان شاء الله يا ربي ما تخرجش l'avis de recherche برك. ايه ماشي نضحك. مهبول. اشرب اشرب. شوفي الجوع، الفشلة، الدوخة، المرض، الضرسة حكموني كاع. اليوم راني ميت بالجوع وماشي شي ريحة الماكلة. ما تقوليليش ما كاش العشاء بيبيشة، بعيد الشر. بيبيشة، بيبي واش بيك؟ واش كنمشي نفاكا غير الخير؟ تريسيتي اليوم راحت كاع في الحومة. اي والله problème ما فهمتش. نهار كامل الماكلة اللي في الفريجيدار كاع فزدت، même اللي عند الجارة رميتهم بدون زبل. كلمي روحك، حابة تقولي 6 ملايين راحت كاع بدون زبل. attention على بالك. معليش بيبي شاخ، جيبي لي كاش ما سلك عفسه ناكلها. سلكت كاش حاجة؟ ايه سلكت. واش اللي سلك؟ جيبي لي ناكلو باش نفطن برك. هذا ما كان. الماكلة تاع الخطوطه. واش قلتي لي؟ قاعدة غير الماكلة تاع الخطوطه. تعيطي على بالي، تعيطي لي بيبيش. ها على بالها. اش كضحكي؟ كضحكي علاش؟ deuxièmement منا وجاي هذه هي الفطور تاعنا. هذا هو، هذه بيبيش اتاك. خممت اليوم الشابة ديالي، توحشتك déjà توحشتك. يا ميت بالجوع. OK OK صح. allez deux sandwichs خفاف باش تاكلهم. calamar farci طحني هادي. درتي لي تاع حليب تريسيتي؟ واش درتي لي؟ دوك نحاها on sait jamais. باش يدير بقى درتها في وجهي. راهي تقرص، راهي تقرص والله.